سيادنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. سيادنا، جبنا لكم الشقة كتواجد في الطابق الثاني، كتوفر على جوج غرف، صالون وحمام، placard و balcon و la cuisine. على بركة الله، الغرفة كيف ما كتشوفوا معنا، الشرجم ديالها كيطل la cour مشمشة، اللهم بارك. عندنا الغرفة الثانية، الغرف متسعين كما كتشوفوا معنا. نمشيو للصالون، الحمام الرئيسي، الجليج كيف ما كتشوفوا معنا، خدمة نقية اللهم بارك. عندنا الباب ديال العود اللي كيدخلنا للشقة، وعندنا la cuisine مفتوحة بالبلاكارات ديالها، وعندنا هاد البالكون. المساحة ديالها 60 متر مربع، الثمن ديالها راه مناسب، الثمن ديالها 25 مليون زائد ورقة ديال الدعم، وجي مرحبا بك. اللي مازال ما توفر على السكن ديالو مرحبا به. قناة ايموبيلي التازي راها ديما الجديد. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.